20 ايه يا هانم؟ قلت لك 20 جنيه. ليه؟ نجيب بيهم رز. تجيبي ايه؟ اوه قلت لك رز يا اخي. ب20 جنيه عليا؟ ليه؟ هنفتح محل فتة؟ هنسرح بعربية كشري؟ يا سلام عليك يا صفوت، هو انت الواحد لما يكلمك ما ياخدش منك غير التريقه؟ امال ايه اللي ب20 جنيه رز؟ اصلهم مش لينا احنا كلهم. امال لمين؟ لينا احنا ب10 وماما عاوزه منك 10 جنيه سلف تشتري بيهم لنفسها. وهي بقى اللي شارت عليك الشهرة دي. ايوه، البلد فيها ازمه رز وكل ما ابعت البنت تشتري يقولوا لها مفيش. ولما مفيش منين هتجيبوا الكميه الكبيره دي؟ ماما مش حاطه ايدها في الميه البارده زيك، فضلت تدور هنا وهنا لغايه ما لقيت واحد يريحنا ويجيب لنا اللي احنا عاوزينه. بكام؟ قصدي يعني بسعر كام؟ انا عارفه، ماما هي اللي اتفقت وياك. ضروري طبعا يرفع السعر شويه. طبعا، مش في ازمه. والله انا لو من التجار والاقي قدامي زباين فجعانين زي سيادتك والست مامتك، مش بس اعمل ازمه، ده انا ابيع الحبايه الواحده بقرش سعر. قصر الكلام، هات الفلوس. فلوس ايه؟ عالي عليه، الدنيا مش هتخرب لما نقعد لنا كام يوم من غير رز. يا نهار زي بعض يا صفوت، نقعد من غير رز ازاي؟ ليه لا؟ هو مش كله نشا؟ كله بطاطس، مكرونه، قلقاس، لازم رز يعني؟ بلاش الكلام اللي لا يودي ولا يجيب ده، وحياتك قوم هات لنا الفلوس احسن ماما زمانها جايه يا صفوت. قوم انت هاتي لي اكل، انا راجع من الشركه هلكان على الاخر. حاضر هجيب لك تاكل، استنى بس اما اشوف مين اللي على الباب. مين؟ ماما؟ جرى ايه يا عليا؟ انا مش قايله لك اول ما جوزك يرجع من الشركه تجيب الفلوس وتيجي على طول؟ يا مساء الخير يا سي صفوه. مساء الخير يا حماتي. ما تدخل يا الدلعادي. الله، هو في حد معاك يا حماتي؟ ايوه، طب الجدع بتاع الرز إيه؟ اعمل ايه؟ مش احسن ما نتاخر وما نلاقيش؟ ما تدخل يا ابني. طيب عن اذنكم احسن انا جعان وتعبان ولازم اكل وانام. هروح اشوف لي اي حاجه اكلها في المطبخ والسلام. هو لسه ما اتغداش؟ ايوه. وهيبة؟ نعم يا ستي. حطي الغدا بتاع توفيق في طبق وفضي الحلل واغسليهم معاكي بالمرة. حاضر. أنا عارفة توفيق اتأخر كده ليه؟ ما تعرفش أخوك راح فين يا سامي؟ تلاقيه في الوزارة عمال يبرطع ورا البعثة بتاعته. وهو فيه وزارة لحد دلوقت؟ دي الساعة تطلع لها 3 وزيادة. يعني هيكون فين يا ماما؟ أنا عارفة يا ابني، ملوش عادة يتأخر لحد كده. يا ستي يا ريتني كنت زيه، فاضي وحر نفسه ولا وراهوش هم، مش زي حالاتي. وهم إيه ده اللي أنت شايله فوق دماغك من دلوقت؟ هم الجواز إياه. والله يا ماما أنا كل ما أفكر في الحكاية دي راسي تلف، مش متصور إزاي هكون زوج بعد سنة ولا 2. سنة ولا 2؟ يا راجل احنا مش متفقين قدام اختك سميحة انك هتكتب الكتاب وتخش رابع يوم العيد؟ احنا اتفقنا نكتب الكتاب بس، انما امتى اخش اهي دي بقى ما اتفقناش عليها. كده يا ماما عاوزاني اكتب الكتاب واخش في ليلة واحدة؟ مش معقول. بقى بعد 30 سنة حرية عاوزين تكروتوني كده في 3 شهور؟ ده حتى حرام عليكم. انا كنت رايح انام، عن اذنك. تعال هنا يا راجل فهمني، كويس انك فتحت الموضوع. لا مفيش داعي نقفل. تعال هنا فهمني، وش اخرة خطوبتك لسعاد اللي بقالها 2 وزيادة دي؟ فعلا ايه اخرة خطوبتي لسعاد؟ وهتفضل معلق بنات الناس جنبك كده لامتى؟ ما هو بقى يعني كده. قولي، هي سعاد مش عاجباك في حاجة؟ لا ابدا، بالعكس، سعاد دي بنت خالتي ومؤدبة وعجباني في كل حاجة، انما بقى تكونش حاطط عينك على حد تاني. هو انت يا ماما عارفاني بتاع كلام من ده؟ امال ايه، مش عاوز تخش ليه؟ لا انا بقول يعني انا متهيألي ان انا لما خطبت سعاد كنت لسه صغير برضه ومش فاهم الدنيا كويس. ليه؟ كان عندك 27 سنة وزيادة وكنت موظف بقالك 4 سنين. كنت في الدرجة السادسة ومن يومها وانا لسه في الدرجة السادسة. وفيها ايه يعني؟ وما تتجوزش ليه وانت في الدرجة السادسة؟ مش بس الواحد يستنى لما ياخد الدرجة الخامسة وبعدين يتجوز؟ في حد يتجوز وهو في الدرجة السادسة يا عالم؟ يا ابني لو كنت هتستنى الدرجة الخامسة مش متجوز في سنتك. ومين قالك ان انا مش هاخد الدرجة الخامسة السنة دي؟ ايه على الله، ده انا بقالي سنة وزيادة وانا بجري عليها. يا سيدي انا راضي على قلة خلفتها، بس احنا مش راضيين. وفوق بقى من نومك، اصحى يا خليل. انا صاحي، لكن انا فاهم ان عدم الخلفة مش في ايدينا. لكن في ايدينا نتجوز تاني وتالت ورابع. انا اتجوزت 2 مرات وخلفت، واخوك حسين اتجوز 3 مرات وخلف، وانت يا عيني عليك الوحيد اللي اتحرمت من الخلفة علشان قال ايه باقي على واحدة. دي حياتي وانا حر فيها. خلاص خلينا في المهم. ايه في حاجة؟ ايوه. ايه انت ناسي ولا ايه؟ ناسي ايه؟ ميعادنا بتاع كل سنة النهاردة. هي بقت عادة خلاص. عادة مش عادة، انا واخوك حسين محتاجين. انا ما ورثتش اكتر منكم، بس احنا صرفنا اللي ورثناه على تربية ولادنا وانت ما ربيت. دي املاكي انا وفلوسي كمان، وفي يوم كنا كلنا متساويين. ايوه بس انت وحداني. وحداني؟ ايوه